شتايم في الاغاني ابن السعودين والمصراوية كلام جدا بيتل ومش عارف ايه القضية. مش مهم مين ابتدى بالشتايم، المهم دلوقتي مستقبلنا اللي شكله بقى نايم. عايزين كلنا نصلح في بلدنا ونمد ايدينا، صدق ونلعب مش في بلدنا، العيب ده اصلا فينا، عمالين نسب ونشتم ونهزق في بعضنا، مش عايزين حد من بره يجي يتريق علينا. شتمت مصر كتير وشتمت ناسها، ما فكرتش ليه في الاصل، ما فكرتش ليه في اساسها. المصريين طبعوهم الضيافه والكرم، وانت اتكلمت عن شارع بس اسمه الشارع الهرم. ليه ما اتكلمتش عن الازهر والحسين؟ ليه ما اتكلمتش عن حرب 73؟ ولا نسيت اصل الناصر صلاح الدين؟ مصر مهما قعدت اتكلم مش هديلها حقها، مصر بتاريخها وناسها طيبين اللي مفيش زيها في الدنيا كلها. شتايم في الاغاني ابن السعودين والمصراوية كلام كتير بيتقال ومش عارف ايه القضية. مش مهم مين ابتدى بالشتايم، المهم دلوقتي مستقبلنا اللي شكله بقى نايم. لما اتكلم عن السعودية لازم اذكر مكة والمدينة، مش لازم كلنا نصدق الكلام اللي بيتقال حوالينا. عايزين نبص قدامنا ونصلح في نفسينا، لازم نفتكر ان السعودية اكتر بلد متدينة. لما يجي كم واحد يشتم دول اصلا مش مننا، الكلام اللي انا قلته نفسي ما يعديش في ثانية. السعودية طول عمرها اطهر ارض في الدنيا، مش عايزين الكلام اللي اتقال ده يأثر فينا. عايزين نبقى أمة عربية واحدة مش لوحدينا، عايزين كلنا نصفي قلوبنا ونفكر من جديد. عايزين كل واحد مننا يعيش في حياته سعيد، عايزين نقوي ايماننا ونخلي ارادتنا حديد. عايزين لما الواحد يجي في وقت الشدة يتبدله بالألف ايد. شتايم في الاغاني ابن السعودين والمصراوية كلام جدا بيتقال ومش عارف ايه القضية. مش مهم مين ابتدى بالشتايم، المهم دلوقتي مستقبلنا اللي شكله بقى نايم. عايزين نوصل في الراب، عايزين نوصل في الراب، عايزين نوصل الراب بتاعنا لكل الناس، لان الراب بتاعنا دايما موجود فيه احساس. بنحاول نوصل الحكمة والمعلومة في الحياة، بدل ما نقعد نشتم ونهد كل اللي بنيناه، لاننا بنحاول نوصل معلومة والفكرة. عايزين كلامنا في الاغاني مبقاش مجرد ذكرى، مش عايزين كلنا نصدق ان في حاجة اسمها دراما. مش بحس ان انا سميع، لا بحس ان انا حرامي. تضحك على ايه؟ والله